معمم الشيعة في فاطمة تعدى غلو النصارى في مريم عياذا بالله، كما سنبين الآن. من أجل أن يعبدوا عوام الشيعة لفاطمة رضي الله عنها، زعموا أن فاطمة خلقت من نور الله الأعظم. أستغفر الله، يعني الله خلق فاطمة من نفسه عياذا بالله، خلقت من نور الله الأعظم كي يعبد عوام الشيعة فاطمة. أما روح فاطمة، الإمام الصادق عليه السلام قال: أما روح فاطمة فمن نور الله الأعظم. قال: أما روح فاطمة فمن نور الله الأعظم. نور الله الأعظم. هل قالت فاطمة لكم هذا يا شيعة؟ والله يكذبون عليكم، وفاطمة تعلم أن الله قال: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقد قال الله عن نبيه صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا بشر مثلكم، ولم يقل له: قل إنما خلقت يا محمد من نور الله الأعظم. كما يكذب هؤلاء على فاطمة عمائم مزيفة.